السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى. في هذا الفيديو غادي نشوفوا العملية ديال الأسقف اللي كيتم التثبيت ديالها بجانب الملعب. هاد العملية الأسقف اللي كتحمي من الأمطار وكذلك من أشعة الشمس بالنسبة للجماهير المتوافدة على هاد الملعب الكبير. إذا العملية ديال التثبيت ديالها كما كنشاهدوا ديال هاد الأسقف اللي غتكون بشكل كبير في جنبات الملعب لحماية الجماهير. إذا الملعب متكامل فيه جميع ما يريح الجماهير، بحيث أنه كما نعلم فهو ملعب من الجيل الجديد ومن الجيل الجديد جدا، ويعتبر أيقونة الملاعب الإفريقية وكذلك أيقونة الملاعب العالمية. نتابع أعزائي عزيزاتي كما تشاهدون في هذا الفيديو، وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد، وديروا j'aime الفيديو باش ينتشر وباش الفيديوهات ديالنا ان شاء الله تكون راه الاشاره ديالكم في اي وقت وتاتيكم بالجديد. شكرا على الوفاء ديالكم، الى اللقاء.